الصلاة والسلام عليك يا آقا مولا تاجدار مدينة سركار دو عالم يا سيدي يا سيدي يا سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراك والعلم داء في البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع منقوص في الله والكلام سيد العرب والأجم جسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشام شفي العمم صاحب الجود والكرم الله وسيمه وجبريله خادمه والبراك والميراجه سفاره وسدرة المنتهى مقامه وكبا كوسين مطلوبه والمطلوبه مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين عنيس الغريبين رحمة للعالمين رحت العشيقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء والمساقين سيد الثقلين النبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتين في الدارين صاحب كباك وسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيد محمد بن عبد الله نور من نور الله